बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। هذه التدريبات التي نحن مستمرون فيها كل هذه تتعلق بالدرس الماضي، فيا حبذا لو أسرعنا في إكمال هذه الواجبات التي متعلقة بالدرس الماضي حتى نبدأ بدرس جديد. لذلك أرجو بارك الله فيكم جميعا أن تحلوا هذه التمارين اليوم إلى الغد بإذن الله تعالى حتى لا يبقى من هذه التدريبات شيئا. كل طالب ضروري أن يكمل هذه الواجبات، ثم نحن بإذن الله تعالى لا ننتظر حتى نكمل هذه الواجبات، لأن هذه الواجبات كان المفروض أن تكمل في يوم واحد أو على الأكثر في يومين أو 3 أيام، ولكن أخذ منا بعض الأيام. فحتى نحن نبدأ بدرس جديد ضروري أن نكمل هذه الواجبات في أسرع وقت ممكن. لذلكم بارك الله فيكم، أرجو أن تحلوها إلى الغد. فالتدريب الذي أمامنا اليوم: ضع الألوان التالية في جمل مفيدة. جيد. الأبيض معروف، الأبيض ضد الأسود، والأسود ضد الأبيض. الأبيض سفيد، والأسود كالا، والأحمر سرخ، والأصفر خيلة، والأخضر سبز، والأزرق نيلة، والوردي قلابي، والبني بني معناه براون، البنفسجي هذا هناك لون يسمى purple أو purple، هذه هكذا التسمية لا بالإنجليزية. والرمادي كذلك اللون الذي يكون مثل الرماد، والرماد بمعنى راك كلر، خاكي كلر. الذهبي معروف चांदी कलर. الفضي الذهبي عفوا सोने का कलर, والفضي चांदी का कलर, والرصاصي रसास का कलर जिसको सिल्वर कहते हैं. والسماوي आसमानी कलर, والبرتقالي माल्टा कलर. جيد. فهذه الألوان أنتم تستعملونها في جمل مفيدة. ضع الجهات التالية في جمل مفيدة. جيد. هذه الجهات أنتم تضعونها في جمل مفيدة. जिहाद पमाना रुख, जिहतें जैसे कहते हैं 6 जिहतें हैं. फ़हादिह الجهات أنتم تضعونها في جمل مفيدة. الشمال والجنوب والشرق والغرب والأمام आगे, वरा पीछे, वतहत नीचे, وفوق ऊपर, ويمين दाएं, ويسار बाएं. فهذه تستعملونها في جمل مفيدة. طيب ضع الظروف التالية في جمل مفيدة. आने वाले ظروف को मुफीद जुमले में रख लो. ظروف الزمان صباح ومساء وحين وليل. حين بمعنى مدة, وليل रात, مدة كذلك مدة. بعد خلال وأثناء. جيد. خلال كمانا उस ज़माने में, उस मौके पर. وأثناء كذلك उस दौरान. लहज़तुन एक लहज़ा, वसाअतुन एक घड़ी, वबुरहतुन लहज़े से कम, वफ़तरतुन कज़ालिक फ़तरा बसीता थोड़ी मुद्दत, उसबुअन शहरुन, उसबुअ हफ्ता, वशहरुन महीना, वसनतुन साल, वक़ब्लुन क़ब्लु मना इससे पहले, वलैलतुन रात, वआमुन एक साल. جيد. بارك الله فيكم. هذه تستعملونها في جمل مفيدة. هناك فرق بين الليل وبين الليلة، وسنذكرها إن شاء الله في وقت آخر أو في درس مقبل. كذلك ظروف المكان تضعونها في جمل مفيدة. ظروف المكان بين درمیان में, वसत كذلك درمیان, عند के पास, खल्फ पीछे, नहव की तरफ, क़ुर्बा करीब, जानिबा उस जानिब, दूना उससे पहले या उसके बाद, हौला इर्द गिर्द, तिजाहा व तिलक़ा बमाना उसकी तरफ, लदा उसके पास. जी. هذه تستعملونها في جمل مفيدة.
ضع كان وأخواتها في جمل مفيدة. هذه كان وأخواتها كان مكتوبة، أنتم تستعملونها في جمل مفيدة. كان وأصبح وأمسى وصار وليس وظل وبات وأضحى وما زال وما فتئ وما انفك وما برح وما دام. جيد، بارك الله فيكم. كل هذه كان وأخوات كان يمكن استعمالها في الماضي وفي المضارع وفي الأمر، إلا ليس. كلمة ليس هذه تستعمل في الماضي فقط، ولا تستعمل في المضارع، ولا تستعمل في الأمر. أما غير هذا فيمكن استعمالها في الماضي والمضارع والأمر. وفي كل الأحوال يعمل عمل ماضي. العمل الذي يعمله الماضي نفس العمل يعمله مضارعه، ونفس العمل يعمله أمره. جيد، فتستعملون هذه. وضع أفعال الشروع التالية في جمل مفيدة. أفعال التي تتعلق أو عفوا يعني التي تعبر عن الشروع. جيد، تأتي بمعنى الشروع. هذه الأفعال أيضا تستعملونها في جمل مفيدة. كاد، أوشك، عسى، حرى، أنشأ، طفق، جعل، هب، أخذ، وبدأ. ضع الأفعال التالية في جمل مفيدة. ننظر إذا كانت تمارين كثيرة فنتركها اليوم المقبل، وإذا كانت قليلة فنأخذها اليوم بإذن الله تعالى. ولكني أرى أن التمارين كثيرة جدا، فما يمكن أخذها في يوم واحد، ولا أظنها في يومين. لذلك أنا رأيي أننا نكتفي إلى هنا، أو على الأقل نضيف إليه تمرينا آخر، هذا الذي حتى يمكن إكماله أو إكمال هذه التدريبات في الدرس المقبل بإذن الله تعالى. جيد، فهذا التدريب كذلك تأخذونه معه. لحس، ونبذ، نسف، ونفر، وهرم، وورث، وهب، وثق، نباع، مريح، نسخ، نزع، قبض، قطف. جيد، هذه الكلمات أيضا تستعملونها في جمل مفيدة. لحس بمعنى चाटा, नबज़ा उसने फेंका, नसफ़ा बमाना उसको उड़ाया. जेद, व नफ़रा उसने नफ़रत की, हरिमा वो बुढ़ा हो गया, वरिसा उसको विरासत में माल मिला, वहबा उसने दिया, वसक़ा उसने वसूक यानी एतमाद किया, नबा वो चश्मा फूटा, मरिहा उसने मजाक किया, व नसखा उसने कॉपी की, व नज़ा उसने फेंका. जयद, وقبض उसने قبض किया, وقطف उसने तोड़ा. فهذه الأفعال أيضا تستعملونها في جمل مفيدة. وإذا استطعتم أن تضعوا هذا، ضع إن وأخواتها في جمل مفيدة. إن وأن ولكن وكأن وليت ولعل ولا، هذه أيضا استعملوها في جمل مفيدة. ويكفي إلى هنا، ثم إن شاء الله سوف نبدأ في الدرس المقبل بضع الأسماء الموصولة التالية في جمل مفيدة. جيد، بارك الله فيكم. أنا ضامن بإذن الله تعالى الذي عنده رغبة والذي يفرغ من أوقاته على الأقل نصف ساعة يمكن أن يكمل كل هذه الواجبات، لأننا ما قلنا أن الجملة تتكون من 5 كلمات أو من 6 كلمات. لا لا يا أخي، نحن قلنا نريد فقط جملة مفيدة، سواء كانت مبتدأ وخبرا، أو كانت منعوتا ونعتا، أو بأي شكل كانت، فعل وفاعل أو مفعول به معه، فبكل حرية، فقط استعمال هذه الكلمات التي نحن أعطيناكموها. فالذي يفرغ من وقته تقريبا نصف ساعة، على الأكثر نصف ساعة فقط لو يفرغ، هذا بإذن الله تعالى يمكنه أن يكمل هذه الواجبات. ولكن أؤكد على الجميع أن لا أحد يترك الواجبات، ضروري أن يكمل كل واحد. صحيح بعض الطلبة يصعب عليهم، عندهم أشغال أخرى كثيرة، أمور البيت خاصة بالنسبة للطالبات، ولكن مع كل هذا إذا لا يقدرن أو لا يقدرون على الكتابة أو على حل جميع الواجبات، فلا أقل من أن يأخذ من كل تدريب بعض الجمل أو بعض الكلمات
يستعملوها في جمل ثم يترك الأخرى. هذا يمكن. مثلا إذا كانت هناك 10 كلمات يمكنك أن تستخدم 5 6 7، يعني على كيفك، على وسعك، كم تستطيع لكن هذا عيب أن تترك التمرين كله، تهمله، لا تتركه، فهذا يكون غير مسموح بالنسبة لجميع الطلبة ولجميع الطالبات. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.